والله العظيم الا حنا المشكل ديالنا ما عرفناش الله. كون عرفنا الله ما يوقعش لنا هذا الشيء، ما نعيشوش هذا الشيء اللي تنعيشوه، ولكن حنا ما عارفينش الله. شو دابا الانسان في الواقع ديالو ملي تيعرف القيمة ديال شي واحد تيتعامل معاه واحد المعاملة في حدود احترام، اداب. على مثلا ملي غادي تدخل العمل وتوقف قدام العمل، تدخل بشورت ديال الكره، ها طبيعي بغيتي تدخل غادي تقاد ودير شوية الريحة، دير شوية بايكو داخل، لا غادي تقاد طبيعيا. ما بالك سبحان الله انت تعامل مع الله تبارك وتعالى، بغيت تصلي قدام الله، شو هاد شو سبحان الله الكرم ديال الله عليك انت وعلينا احنا جميعا. الا من تاب وامن وعمل عملا صالحا. نعطيكم انا المثال قبل ما نقول لكم الايه. شي واحد يزيد دخلتي عندك الدار،